انه عصى عليك الثالث والقفل. نعم. فذبيت تيشرتك يلا قدرت تكتبه. اي صحيح، يعني يدرون بي المقربين لدي البيت قديم. مقاري. لا، البيت عاقبته بالسجن. قبل حررت سوت ابيض سجون اليوم. دخيك هذا شلون تجيك العقيقة من اليمن تصوخها صياغة حلوة. لا، انت تستاهل. يا حبيبي. يعني من خلالك انه اقرا البيت. اي خلينا نحرره. انت تغفر لاعدائك مو النوب لوليداتك. مو هو غثني يعني بالكتابة. فليش عشت هذه الحالة؟ زين. هو انا كاتب قبله وكاتب وراه. ليش انت يعني شكل؟ هو اكثر بيت غثك. يعني حسيت انه هو انا بامكانيتي اكتبه بس ما كتبه بهذه الطريقة. وليش يعني هيك؟ زين. المهم فقلت له هذا اللي يموت ابو معنى انت سيد العارفين والناس جسديا انه ميت هو ساكن. بس يقولون انه يشوف اللي يبكي ويشوف المتخوصر ويشوف اللي يضحك والمتكتر. فقلت له نعم بجنازته حاضر وانا اراك. نعم بجنازته حاضر وانا اراك. بس شو تسوي؟ نعم بجنازته حاضر وانا اراك ضحكتك جابت التايه. بوي. وانا اراك على جثتي تدن حطباتك ونارك. الهند ما سووا وسويت بي. اوف. اي والله. الهند ما سوت. الهند ما سووا وسويت فيه.